Parce que كنت هذاك النهار كنت مدوشه وكنت لبستها هي. قال لي stress parce que قال لي كي تدوري هكا est-ce que يضربك في راسك. قلت له واه. قال لي كي stress. هدرتيني تعجبني هدرت. يسلمك اختي ربي يخليك. شميتي فيها ريحتي ولا لا؟ ها زهرة، ها ردي عليا. اليوم شوفوا الشيرات، اليوم ال live ماشي تاع القش، ريحتها شابه. كنت دايرة الريحة، كنت دايرة les brumes. اميره ميرسي. البنات تكبيس. او لا لا، ام وليد merci beaucoup على ال cadeau. لا لا بصحتك. اليوم ال live juste تاع la beauté البنات، اللي عندها les cernes واللي عندها les rides، كاين des produits وكاين تاع ال corps البنات، les brumes ماركة، يعني تاع les marques تاع ميس، تاع J'adore، تاع Narcisson البنات، تاع Petite Robe Noire. تشك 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 تشك. حل حبوب وحدها البنات. عيني هكا انا ما على باليش مالها عيني، انا ما على باليش مالها شيرات. وكومونديت هادو البنات وصلوني اليوم تاع حريم السلطان. كنت رايحة نعيط لك لقيتك live. صوفيا قولي والله تيك خوات عمرك كي دايرة، العين جات في العين. العولي اللي بالشفاء بجزيكم غدوان عندي تعيارات. وردة جوري ربي يشافيك اختي، ان شاء الله ما يكون عندك باس، ان شاء الله ما يكون عندك باس. شوفوا البنات هذا الشيك، هذا العطر حريم السلطان، هذا عطر البنات classe، هذا عطر البنات صحاب الدراهم. وراكم صحاب الدراهم، وراكم صحاب الدراهم الشيرات. هذا العطر اللي عندهم صحاب الدراهم، هذا حريم السلطان، ريحتها تهبل الشيرات. ها والله والو زات عيني كتلتني اليوم. يسلمك. حكاية عباسية نازيها، نازيها. الناس هترقد على الرومانسية نرقد عليها، الناس هترقد على الدراهم نرقد العباسية. نازيها الناس اتقي الشبهات، الناس هترقد على الدراهم وترقد اختي على ترقد على الحب والرومانسيه، ولا نرقد على عباسيه. غير دوك الناس دوك اللي ما يتسماوش، غير طلعنا، غير ولدنا في الجبل، غير خاطني امير تاعهم، غير دوك الناس دخلونا، غير دوك الناس قتلونا خونا. وكان الناس ترقد على الدراهم، الناس ترقد على ال positif، ونقعد طاقة سلبية، وانا نتخايل معاها هي تحكي، وانا نتخايل في الحجليه، في الزرقيه، ونضل نتخايل معاها انا خيتك. راني من بعد قاعدة خلتنا عباسيه نرقدوا، خلتنا نديرو علاقة مع رجالتنا، وكان قاعدين. نجمة كي دايرة نبغيك بزاف ميرسي. نموت العب انا ثاني نموت عليها. انا قسما بالله des fois ندابز ما يجرى خطره. Des fois يقعدوا ترقديش ترقديش يعني نتفرج خليني tranquille. لا بديتي les comments تاعي من فضلك. ما على باليش كنت يا حياتي جينال، ما نقدرش نعرفكم هكا les filles، ما impossible نقدر نعرفكم باسم تاع تيك توك، impossible ما نقدرش نعرفكم. ما ريحت والو، زادتني. شوفي كي راها زادتني، درتها في... ما نقدرش نعرفكم حبيبتي هكا ولا ما نقدر. انا راجلي تبع بس راني خايفة تلحقني العدوى parce que رسل لي قصة لا لا لا، شوفي la vérité عباسيه، la vérité نقول لكم من الصح داتها اللبنة توجعني بزاف، توجعني surtout كي ندور هاك ولا مبلة هكا توجعني. عباسيه داتها اللبنة، داتها اللبنة mille fois شيرات. اسمي زبيدة دوك نشوف لك حياتي. داتها العباسية mille fois la vérité، la voix تاعها، هدرتها، كل شيء. واه داتها لبنى. انا بكري كنت نتبع لبنى، la voix تاعها كانت تعجبني. Après دروك لبنى راها روح فوت الطبيب. لا فوت الطبيب صباح، رحت فوت، عطني قطرة، عطتني pommade. قريبا. انا بروحي السلعة تاعي رخيصه، باش ندير promotion؟ راك حسبتني كيما زارا، نبيع 100 اورو، نبيع 200 اورو. انا حدي 20 اورو، 25 اورو، 30 اورو، 10 اورو. انا من ندير لك promotion شا غادي ندي؟ المهم شيرات، يسلمك شوشو. المهم في هذا ال live نسحقكم كاع في هذا ال live البنات. سا لاباس عليك، يسلمك. انا بروحي ما دايرش، ما ماشي مغاليه ال site تاعي باش ندير promotion. يعني ندير ديك عندي 10% ولا، بصح ماشي promotion اللي نديرها. واش قالت لي؟ قالت لي normal، قالت لي peut-être حكيتي عينك ولا بالك، قالت لي بالك زعفتي ولا، قالت لي صافي، قالت لي زعما كيما نقولوا مادام راكي مضروره وحمراء على برا ما تخافيش، تخافي ملي تكوني من الداخل مضروره من الداخل وما كاش الحموريه. قالت لي هذاك تخافي. قالت لي كي راها حمراء، قالت لي وراها تقيس في داك العمش، قالت لي normal. قالت لي تخافي مين تكون مضروره من الداخل وتخرج العمش بصح ما عندكش الحموله، قالت لي تخافي لا يطرطق لك حاجة من الداخل. قالت لي بصح كي خرجت لك على برا، قالت لي normal. قالت لي بالك زعفتي ولا حكيتي، قالت لي صاغي. قالت لي surtout العين، قالت لي العين sensible بزاف. Non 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 non، من موراها 3 ايام. لو كان كل في زوج ماشي عين واحده، لو كان هذاك تجي في زوج ماشي غير في وحده. Après البنات ça arrive هاد الصوالح، ماشي غير انا الاولى ولا انا الثانيه، بزاف فيكم اللي كانت تجيكم كيما هكا، تجيكم كالشحطه، كيما قالت لي بختها ما بالك صغايتي، تجيك كالستغايده، تكوني مستغايده، استغايتي من حاجه، رقدتي زعفانه، حكيتي عينك حكه غايضه، كنتي مغيوضه وتحكي عينك حكه غايضه. فهمتوا البنات؟ Ça arrive، هنا انا بني ادم. قالت لك oui stress صارت لي هكا، voilà، يعني normal. Après ماشي حاجة البنات. المهم زعفتي ساكته sur وهو سكت، voilà، هذيك هي صابرين. ما سخفتش، لا ما سخفتش، mais الحمد لله عندي كل خير في داري، ما سخفتش على حاجه، mais صغايت c'est vrai. داك النهار واه زعفت، شغل زعفت وكنت مع ماجد، ماشي مع ماجد، زعفت وخرجت مع ماجد، هو قاعد الطريق هو يسقسي فيا مالكي، شتا عندك، بالك دخلك السم تاع وجهك. لا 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 لا، خاطي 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 البنات، خاطي كاع هاد الصوالح. هي قاعد كان نهار كان يسقسي فيا مالكي وانا ما باغيش نهضر، انا قاعد غير من الداخل، شغل النار تاكل فيا من الداخل وانا مانيش باغي نهضر، شغل ما بغيتش نحكي شي عندي. هو يقول لي مالكي، شتا عندك، وانا نقول لا والو. المهم كانوا عندي هكا بزاف امور في راسي، وفي ديك الليلة رقدت مع ال5، كي نط راسي يضر فيا، شغل راسي كالشقيقه هكا هنا يحرق فيا. ديك الليلة نط راسي كتني. Après الصباح شربت ال cachet تاع الراس، شغل رقدت بيه، رقدت براسي يضرني، والصباح كي نط لقيت راسي يضرني تاني. الصباح كي نط كانت تضرني، كانت حمرا شويه، كانت شغل تضرني بصح ما كانتش حمرا كيما هاك، mais après ما الحشاو حمارت لي plus. Après هذا الغضب، يعطيك الصحه، وانا انسانه اميره، ماشي من دوك الناس اللي نصفق لك. انا تشوفيني بلباله بصح شغل كيما نقولوا نصومك، تقعد تاكل فيا من الداخل، راكي فاهمه. دوك يكتبوا لك ال site، دوك يكتبوا لك البنات تكبيس، البنات تكبيس، parce que جبت لكم واحد les produits. دوك نقلع لكم الفلتر وتشوفوا البنات les produits كيما سقستوني كاع. راها ملوكه قالت لك باللي انتي وجهك بيض طاشا ما فيش، شنو تستعمليهم؟ انت انسانه متربيه. Merci beaucoup تيك حبيبتي. انا ما نردش، انا même في داري تشوفيني هكا زندا زندا، كي راكي دايرة ma chérie؟ انا même تشوفيني هكا نهضر، بصح كي يصرا problème في داري ولا في دارنا ولا مع الناس، ماشي مهادوك اللي ها ولا كتبت لك سيرين، ماشي انا مهادوك الناس تاع اللي نخرج واي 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 واي، شغل ignorer ك بصح تغيظني، c'est tout. الو حبيبتي، الو. وسلام حنان، كي راكي؟ Ça va؟ ريحتي شويه؟ Ça va الحمد لله. عرفتيني؟ واه. شفتي الواتساب زيفت لك قبيله؟ ما دخلتش كاع، هذا وين دخلت للدار درت ال live، تكون فيكم بالوحدة يعني ما تخميش. شو اني درتها لك في الواتساب، ومن بعد بغيت نقول لك ديري les Colissimo parce que les relais اللي عندي كاع حابسين، كاع ماهمش يخدموا. صح هي صح، ما كاش مشكل. Colissimo. صح، كتبي لي انت، كتبي لي في ال message Colissimo باش كتبت لك Colissimo، كتبت لك في ال message. باش كيعمر ماجد يلقى Colissimo. اني كتبتها لك وروحي نقول لك يجيني suivi. واه كيما داك النهار. هاي صح اختي، de toute façon راني عندك، كي تبغي ديري زيفطي لي suivi. صاي الله يحفظك. هكا على بالك شتا لك درتي les gourmettes؟ gourmette ات زوج وستة خمسة زوج. لا ولا تاع البارح تاع الدولار. فكرين تاع الدولار. قلتي لي دوك نخدم لك وحده. كي دايره؟ فكري انت يا اختي، انا فيها. كنتي دايرتها في يدك. اه، هادي، واه واه، ça y est، تاع قولي لي تاع Voilà. ساك بيجاني سينيور. هادي وهادي و la bague راني درت لك، دوك تشوفي، راني درت لك la somme تاعك. هيا ça y est، ما كاش مشكل. Ça y est اختي، هادو هما. هيا صح، هيا ربي يحفظك اختي وربي يشافيك. ميرسي، صح، الله يحفظك. صح. درك نسحق هنا، درك نسحقكم هنا. وعباسية، كي راكي؟ أهو بدا. تحكي شويه. والله ça va، الحمد لله. راني ميته la grippe هكا. تي ميتة من la grippe وانا راسي بغيت يتفلق. يا خلاص، باغي يطرطق. ربي يشافيك. يعني شوفي بنتي، ارسلت جاتني 200 بلا هذاك الصطام تاع بلا حتى هذيك كاع les prix اللي رسلتيهم لي، جاتني 273، بعثت لك غير 200، باقت لي 73. Ça y est، ماشي مشكل. حسبي لي هذوك les parures، ما حسبتهم، ديري لي ال total، سيهم لي. كي نخلصك، واه انا رسلت بنتي غير 200. ما كاش مشكل، ça y est، ما كاش مشكل، ça y est. المهم باقي لي بهذاك الحساب اللي رسلتيه لي 73. Ça y est. هذاك الحساب، ذاك الشهر اللي كيلعي هذاك تاع. Ça y est، قلعت عليك البارح. لا، زعما انا حسبت لك غير هذوك ال sommes اللي رسلتيهم لي بنتي. Ça y est، ما كاش مشكل. قبيله باخذك 73، بصح كتبي لي le prix تاع هذوك les parures وهذاك اللويز تاع امواو، فهمتيني؟ Ça y est، ما كاش كاع مشكل، كاع ما تخميش. عليك قبيله قالت لك الله يحفظك. امين امين امين. الله يسلم لك الدريه. امين، الله يحفظها ويطولها في عمرها ان شاء الله. مسكينه، عندها 94. الله يطول في عمرها. مسكينه، الله يحفظك حبيبه. امين، ربي يخليك. ترسلي لي غدوه صوالحي ولا امي. Ça y est، دوك ضربك نعطيك suivi، دوك نبلعهم. غير كنت مريضه اليوم، ما كان نعطيهم لكم اليوم، غير داني للسبيطار. هذوك الصوالح اللي بغيت باش نعرف، انا تقريبا عندي 73، شوفي انت هذوك الصوالح شحال. Ça y est، ما كاش مشكل، ما تخميش كاع. حفظك، سلام. صح، سلام. الو الو، سلام، كي راكي؟ Ça va، لاباس، وانتيا؟ يا علا، ديريني في ودنك، هاكي في ودني. والله لاباس، ça va، الحمد لله. انا براح الفيسا بلا ما خلصيني، بلعتها لك البارح. لا لا، ما ننساش حبيبتي. 45 و 5 اورو تاع livraison. صح، الله يحفظك. والله ما نقدر نقول لك الوقت، normalement هكا كي نعطيك suivi، déjà غدوه السبت غادي نخرجهم، لحد ما كانش livraison، à partir lundi عاد باش يليفروهم. Ça y est، كلشي راه عندك، même داري. دوك نشوف. صح، امين، ميرسي، امين، صح، سلامة. صح، شوفوا les filles، التيك توك رانا نسينيالو فيه. غادي نوريكم vite fait هادو الصوالح اللي جبتهم اليوم، ما كانش في ال site، هادو في الواتساب. البنات، vite fait ال live تاع ساعه، غادي ندير معكم ساعه وساعه ونص. اللي عجبتها شي حاجه دير capture وتزيفط لي في الواتساب. صحاب الواتساب، وجدوا الواتساب عندكم vite fait البنات، parce que علاه خواتاتي جبت لكم des produits اللي انا كي نستعملهم البنات في وجهي، وجهي ما شاء الله. انا caméra toujours حاقرتني البنات، انا وجهي وتشوفي قدامك اما عقلك. جبت les brumes كاع les marques، les brumes جبت كاع les marques البنات. Ça y est، les brumes جبت كامل les marques كاع اللي تعرفوهم. انا ما غاديش نقول لكم السميه تاعهم، بصح انت قري هنايا، انت قري هنا وشوفي les marques تاعهم، parce que des fois live يسيناليني البنات. شوفي petite robe noire، شوفي حبيبتي ميس، ما نقولش سميتها الاخرى parce que c'est interdit. شوفي حبيبتي كاع les brumes اللي تبغيهم البنات تاع ال corps. Ça y est، هادو البنات في الاصليين، كاين هاد الماركه وكاين هادي وكاين هادي وكاين البنات هادي. شوفوا البنات، غير brume وحده 12 euros شيرات، la bouteille وحدها. هادو des marques البنات. 2 euros. هادو des marques، ماشي ماركة عادية تاع Primark ولا، يعني هادو ماركتهم باينه. هادو البنات 2 euros. ça y est خواتاتي، جبت تاني تاع ال anti-cernes اللي انا نديرها تحت عينيا، تاع الانتفاخات، البنات اللي عندهم les rides، اللي عندهم انتفاخات. وجبت تاني ابره نظاره. donc اللي راها intéressée في شي حاجة البنات، بالخف تبعت لي. هذا اللي جبته انا، هذا ال coffret خواتاتي، هذا اللي تعرفه، اللي تعرف تعرف شاني نهضر. هذا البنات فيه ثلاث، 4 في 1. هذا anti-rides، anti البنات cernes، اللي عندها les cernes. هذا البنات اللي عندها les poches تحت عينيها. البنات شوفي، انا قلعتك الفلتر باش تشوفي وجهي بلا filtre. ça y est، شوفي وجهي. ça y est، حاولت تجي الكاميرا راها ظلمتني. يعني انا ال filtre des fois نقلعه باش تشوفي exprès باش تشوفي la peau تاعي. ما ديريش على وجهي عيني كي راهم ولا راني cernée ولا، c'est normal، راني مريضه الشيرات، c'est normal، راني مريضه البنات. juste هي باش تشوفي وجهي، la peau تاعي كيفاش دايرة البنات. يعني انا زينة ولا شينه، c'est moi هذاك البنات. ça y est، دروك بلا فيلتر، دروك باش تشوفي les cernes ولا les taches اللي ما فياش البنات في وجهي. ça y est les filles، يعني ها هو لا وجهي، شوفي حبيبتي، هات شحال حباس، بصح les cernes البنات ما عنديش. انا قلعتها لك exprès باش تشوفي direct وجهي، يعني ما عنديش. دوك ندير كي يرجع الفيلتر، هات تشوف، هادو كي يرجع الفيلتر البنات، دروك يرجع، من بعد يطير وحده les filles، من بعد الفيلتر البنات يروح، باش تشوفي البنات وجهي كيفاش صافي. donc عندك هادي اللي ديريها اللي عندهم les cernes les filles، هي تجي باردة فيها كريم، اي دبكتها، فيها كريم البنات، ديريها تحت عينك هنا اللي عندهم les poches البنات. شباب لا فيلتر يسلمك، يعني باش نوريك طيب حقيقه، باش تشوفي الحقيقة البنات. donc اللي بغات راه عندي quantité البنات، ما عنديش quantité كبيره. جبت دومونديت quantité واحد les filles، واحد، دوك نقول لكم شحال عندي كومونديتها. عندي تاع les rides، وعندي البنات اللي وجهها طايح، la peau تاعها طايحه. ça y est، ها هما كي وصلوني البنات، راح نبارطاجيهم معاكم. تاع les cernes اللي عندها، شوفوا هو البنات فيه ربعة، شوفوا مكتوب لكم كلشي هنايا، راه مكتوب لكم كلشي هنا. هاتو ندور لكم bio البنات باش تعرفوا. هي ال signal فيها، بصح كبسوا الشيرات. شوفوا les filles، اللي فيها les rides، اللي عندها les cernes، اللي عندها les poches هذوك منتفخين البنات، اللي la peau تاعها طايحه، ها هما لا فيه 4 في 1 les filles. donc اللي راه intéressée تبعث لي في الواتساب tout de suite. وريتك la peau تاعي بلا فيلتر، ما نحشمش منها parce que normal، راني مريضه، راني عيانه كيما كاع الناس، راني مريضه، راني fatiguée، راني عيانه البنات كيما كاع الناس. ها ولا الواتساب تاعي épinglé. كاين deux produits، كاين هذا البنات اللي عندهم les rides، اللي عندهم les cernes، اللي عندهم البنات la poche، اللي عندهم انتفاخ كيما انا هنا، اللي عندهم انتفاخ، اللي la peau تاعهم هاوده. هذا هو البنات. ça y est، هذا الشيء يدير البنات 18 اورو. هذا ال tube يدير البنات 18 اورو، جاي classe بزاف. شوفوا les filles، شوفوا كيفاش جاي 18. اللي بغات دير la commande عليه تبعث لي في الواتساب. الو. الو. oui حنان. oui، السلام عليكم. حفظك. سلام اختي. سلام. شوفوا les filles، ها الو. oui حنان. oui، نسمع فيك. اللي في ودنك. ما بغاش يطلع حاجة ودني. الو، تليفون. الو اختي، وا سلام، ça va اختي، الحمد لله، يسلمك، ربي يخليك، الله يحفظك. بصح مانيش عاقله، مانيش عاقلة كي دايرة تزيد على zéro. بقى عندي غير numéro التليفون تاعك، صبري تشوفي، قعدي ما تهضريش، سكتي، قلتي ما يسمعوكش تهضري، ما يسمعوكش تهضري. لا. ماجد. لا. صبري صبري ماجد. انا مريضه. مجهر مجيد 4 5 دقايق رقب عليا. صبروا شي، ما عنديش quantité كبيرة البنات، صاي باش نقول لكم باللي 18 اورو اللي عندهم les tailles اللي ساهل. هذا صبروا اختي، ما تهضريش، باش يجيبوا لي هادو. كاين وين نباليهم؟ شنو؟ هادو. هادوك. Boursettes normal. كيش نباليهم باش ندير ارقام التليفون ما تاعهم؟ يدخلوش في كرتون. Boursettes و ça y est. بورصة بورصة. تلويها تلويها تلويها. زوج حبات. لا، حبه حبه، من بعد تخير بغيم وتخير حاجة هي وتخير. صح، ديري في البورصة. قاع عندي غير ال numéro تاعك والسلسله، من بعد نحوس عليها، صح؟ ها. عندها واحد. ها بصح واحد ما يجي après واحد، انا ما نبقاش نحوس على واحد. صح، هي ديري بورصة. شوفي السلسلة تاع 10 euros درك راك مصورتها، قولي راك مصورتها، الو؟ لا لا، ما صورتهاش، بصح البارح درتيها وقلتي لنا شكون تديها لي وحطيتيها، قلت لك حنان انا. كون وريتيها لي، كون حكمتي capture كي دايره. معليش صح، معليش، مور ال live، شوفي مور ال live كي نكمل ال live. انت عندك paiement تاعي ولا ما عندكش؟ ها؟ عندك ال paiement تاعي ولا ما خليه عندكش؟ محلول. لا لا، ما عنديش، خليه محلول، on sait jamais نزيد حاجه. ça y est، روحي، صح، ديت لك واحد. الله يحفظك. صح اختي. الله يحفظك، الله يشافيك. صح. شوفوا les filles، attends، الو؟ Les filles، attends. الو؟ الو. الو؟ الو. واه، سلام. نقصي من عندك تليفون بتسمعيني. هاجي. Les filles، capture وزيفطي لي عليه. Les filles، capture وزيفطي لي عليه. الو الو، خرطوا لي كاع لي البنات. خلي لي واحد من فضلك، قولي لي شحال. حورية ها ولا تاعك وهرانيه. حورية خليت لك واحد، وهرانيه خليت لك واحد، وهرانيه. الو؟ الو. وحبيبه. Oui، سلام حنان. وحليمه كاكي، ça va؟ والله ça va، الحمد لله. والله الحمد لله. شوفي، انا ندي deux brunes، بصح نخلي لك le choix ليك. شوفي لي زوج شابين وديرهم لي. ندير لك ميس وندير لك نرسيس وشابه. هما كاع شابين، petite robe noire، ميس نيرسي وهذيك ما نقولش سميتها، بنت الحرام، ونخاف هذيك تضربني ديور. واه، شوفي لي زوج شابين وصاي، خلي لك le choix ليك. صاي، خليهم عليا. هاي، à tout à l'heure. صح. صح اختي، صح. نشد. صح. الو حورية زوج، وهرانيه زوج وحوريه واحده. الو؟ الو اختي، خلي لي انا هذاك تاع ال type تاع les rides، وخلي لي الاخر اللي يكون، خلي لي كاع واحد واحد. ça y est، type تاع les rides واحد تاع ça y est، c'est bon. هيا، خلي لي كاع واحد، كل شاب. ça y est، وهرانيه واحد، حورية واحد، صح. شوفوا les filles، هادو البنات ما كانش، ما عنديش منهم وندير صح. دوك صوفيا، دوك نقول لك وين درت البلاع تاعه، بلاعه وين درته الشيت، ما شفتوش وين درته. شوفوا les filles، هذا اللي عندهم les taches، اللي عندهم les cernes، اللي la peau تاعهم مهوده، اللي عندهم كيما انا البنات les poches. نجمه قالت لي زوج، نجمه دات. نقلي نكتبكم الشيرات، نقلي نكتبكم، attends، نقلي نكتب parce que sinon ما غاديش نعقل، sinon ما غاديش نعقل. Attends، تشوفوا. شوفوا. البنات دو وحده وحده باش يقدوا كاع الناس يدو، parce que ما عنديش quantité كبيره. ماذا بيا تدو كاع وحده وحده الشيرات، parce que عندي تاع الجبهة وعندي تاع العينين البنات. تو نوريكم تاع الجبهه. تاع الجبهة جاية البنات، شوفوا كي دايرة هذه ابره النضارة الشيرات. ça y est، donc كاين تاع اللي عندهم les cernes، اللي عندهم البنات les cernes. صبروا، شكون تعيط لي؟ الو. الو. وحبيبه. والسلام بنتي، كي راكي؟ ça va. لاباس؟ ريحتي بنتي شوية معايا؟ والله ça va، الحمد لله. هي شوفي، مازال ضرتني بصح الحمد لله. الحمد لله. لا، مازال ما بعثتيليش ال colis تاعي، ديري لي وحده. نشوف، الا ما بعثتها لكش ندير لك وحده، معليش، ولا بعثتها لك نخلي لك وحده ولا ما نخليلكش. شوفي بالك parce que ما جانيش ال suivi. لا، parce que كاين اللي ما صورناهمش، كاين اللي دارهم. راني راكي بعيده، والله ما بغيت نغالك. ça y est، دوك نشوف الا ما وتعجبها شحال؟ شوفي، دوك راه عندي، شوفي شنو عندي. عندي les brumes تاع ال corps des marques ماركه، وعندي anti-rides هذا، وعندي تاع الجبهة اللي عندهم les rides. شوفي la peau، دوك الفلتر ما عنديش. عجبها، وريه لي بنتي شحال. شوفي دروك الفلتر ما عنديش. شوفوا البنات، وراني مريضه معليش. شوفوا la peau تاعي كيفاش البنات. لاباس عليك. ça y est، شوفوا البنات، لا ممكن نضحك ما عندي. شوفوا دوك ماني بلا فيلتر البنات، شوفوا عيني كي راها دايرة وشوفوا عينيا. ما شاء الله. شوفوا، mais شوفوا البنات la peau تاعي كي دايره. ما تشوفوش شحال انا شابه ولا مش شابه. شوفوا البنات في la peau تاعي. لا، ما شاء الله عليك، زوينه. هاي يسلمك، ربي يخليك، الله يحفظك. non، باش نعطيهم. قولي لي تعجبها بنتي، قولي لي تعجبها. تعجبها كاين كيما هاك. شحال؟ هذا تعجبها هو اللي غالي عليه هذا. شوفي كيفاش داير، جاي كيما jetable. هذا باش باغي نحلك. ديري غير في الجبهة هذا. هذا يندار وين كاين les rides، وين كاين la peau تاعهم طايحه. هذا داك ابره نظاره، وين عندكم les rides، surtout اللي عندهم هنا les rides في جبهتهم، ولا اللي عندهم هنا، ولا اللي la peau تاعهم طايحه. هذا يندار. هذا؟ هذا شحال؟ هذا 15 euros je pense. لا لا، ماشي هذا، 18. تو يقول لي ماجد هذا اللي خلصته غالي، هذا 18. صبري، تو يقول لي ماجد شحال هذا ونقول. خلي لي واحد هاك وواحد هاك. ça y est، تو نخلي لك بقاعي، تو نقول لك شحال ال prix تاعه. déjà هما دايرين la photo تاعه. شوفوا la photo تاعه. لا ما بعثتي ليش لهذاك، ديريهم لي في ال colis. ça y est، داير لكم فيه les rides، وين عندكم les rides، ولا وين عندكم les rides تحت عينيكم ثاني. هذا البنات شباب بزاف. المهم هادو البنات حاجة ماركة français ها. ديري لي واحد هاك وواحد هاك. ça y est، تو نخلي لك ها ولا واحد هاك. ماركي لي باش ما تنسينيش. ها تشوف، نديرك في بورصه. هيا الله يحفظك ولا يشافيك بنتي. امين، الله يحفظك. عليه السلام. نعم. عندي غير ال numéro تاعك، صبري شوف. attends. شوفي ال colis تاعي، بالك ديرهم لي في ال colis، c'est mieux، non؟ قاعد نشوف الى دوك ماجد يكمل مع الصغار ونشوف لك. الى خرج نقول لك خرج، الى ما خرج، mais normalement تاعك ما خرج. ما عطيتك suivi؟ لا. لا لا، ما درتيليش، وانا ما بغيتش نلغالك، مش شفتك مريضه ولا ما بغيت نلغالك. صاي، انا خليت لك زوج، وكاش حاجة ولا قولي لي. هيا c'est bon. صاي، الله يحفظك، صح، امين. صح، حننزل لي وحده تعجبها. عيطوا لي في التليفون les filles. راني كاع شفتوا la peau تاعي بلا فيتر، باش هكا نكون عندكم صدق ومصداقيه البنات. ça y est، يعني ما نجيبلكش حاجه، الو، ما نجيبلكش حاجة انا مدرقه وجهي مور الفيتر. الو، سلام. خلي لي زوج، وحده نتاع اللي قلتي عليهم تاع اللي تجي تحت العينين، وحده تاع الجبهه. تاع الجبهه. خلي لي ربعه من دوك تاع الاخرين تاع الريحه. les brumes، ربعه brumes، ها شوفي. les brumes ربعه. انت اميمه؟ واه، انا هي ام احمد. انت زبطتني ولا مازال؟ شوفي، جاك suivi ولا ما جاكش؟ لا، ما كانش. الا ما جاكش تما مازال ما خرجتها لكش، خرجت بالك غدوه. هيا مالي، ديريهم لي في ال colis لا ما كانش. صاي، قاعد تشوفي تاع les rides وحده. ندير لاختي. صاي، ما كانش مشكل، صبر، attends ندير غير ال numéro تاعك. 18، attends، 4 4، هاودي قاعد 5 دقايق شيات، ندير غير ال numéro. صح، نتعجبها. وتعجبها شحال؟ قاعد كيجي يقول لي شحال، parce que عاقلة هذا 18، درت ال devis تاعه، وهادو 12. الاخرين 12. 12، واه، دي كاع les marques تديهم في ربعه. ديري كاع للربعه، واه. صافي. راكي عارفه راني نوجد. ربي يسهل لك ان شاء الله. ان. شاء الله. صاي، يا قلت لك ربي، ما ان شاء chérie. الله من ولدنياتي. هيا امين. صحة، كاش حاجة ولا راني نعاود نتصل بك. اتصلي بيا، ما سلام. مساكنش. الله يشافيك. امين امين، الله يحفظك. الله يشافيك آمين. ويحفظك ان شاء الله يا رب آمين. العالمين. امين. السلام عليكم. سلامة. صح، شوفوا البنات، انا هذا وين جيت ما شفت والو. صوفيا، بغيتي زوج كيما هكا، واحد هاك واحد هاك، parce que هادو ما عنديش، هادو كاينين، واحد هاك واحد هاك. صوفيا، هذا البنات نضاره، ندير لك واحد هاك واحد هاك. هاكا صوفيا، ندير لك، خلي هذا هنا دوك ندير لك، خلي إبرة النظارة تكون نوريها لك. صبروا، ما نبقاش نقول لكم دروك البنات. attends، حورية وهرانيه دات زوج، OK، وماماها دات وحده. حورية، شندير لك؟ حورية، شندير لك؟ الو. الو. oui، السلام عليكم. ça va؟ شوفي، انا اولالا اللي toujours تقولي لي عيطي، نقول لك ما نقدرش أولالا، نعيط. مرحبا OK. بك. قولي لي هذوك les produits زوج. انا d'habitude ندير les commandes من ال site، c'est pour ça مانيش لا، ما نحطتهمش في ال site. ما هذا. تشوفينيش بزاف. اه صح. ايوا OK، ça y est، ديري لي هذوك pour le visage anti-rides، les deux produits. واحد هاك. les brumes مازال ما شفتهمش، si نشوفهم les يعجبوني نقول brumes. لك ديري لي. صح، دوك من بعد نوريكم les brumes. OK، صحيتي اختي، بارك الله فيك وربي يشافيك. ميرسي اختي، ميرسي، بارك الله. السلام عليكم. صح، ما ماركيتهاش اولالا البنات، ريحتها de. شوفوا ها شبقى لي شيرات، داوهم كاع، داو زوج بالزوج بالزوج، ها راه باقي الشيرات. donc ماذا بيا ندو بالحبه باش نخلو خوتنا يدو الشيرات، ماذا بيا ندو البنات بالحبه باش خوتنا يقعدوا البنات يدو. ça y est، ما نقدوش ندو بالزوج بثلاثة parce que كاينين الناس غادي يدو معانا، ما نقدوش البنات، ما نقد. شوفي الواتساب، وهرانيه راهم يعيطوا بزاف، ما قدرتش نحكم شكون تعيط لي، اقسم بالله، و appel mon ami، ما قدرتش، ما عرفتش شكون تعيط لي شيرات، مازال ما حكمتش، ما قدرتش نحكم شكون تعيط لي دروك. الو. الو. oui، السلام عليكم، نشاك صحة دليل. سلام حبيبتي. ça va؟ والله bien، الحمد لله. بغيت ندي deux brumes. كان شي بغيتي؟ شوفي، خلي لي وحده Miss Dior. Miss، واه. وخلي لي la petite robe noire. Miss et la petite robe noire. نضاي تكوموندي عندك؟ واو. عندك؟ لا، زعما عندك؟ عندي واه. عندك. خطره كومونديت في ال site وخطره في الواتساب. صح. Donc, robe, petite robe noire ou Miss؟ Oui. Attends, ندير التليفون تاعك. Donc عندك 12 12 plus 5 euros تاع livraison. OK، دوك ندير لك virement de suite ونرسل لك. ديري لي carte paiement، l'adresse، le nom، prénom، ما تنسينيش، الله يحفظك. y a pas de souci. الله يحفظك، صح اختي. ميرسي، ربي يشافيك. سلامة، صح، سلامة. الو حورية، شنو؟ الو، السلام عليكم. سلام، كي راكي حورية؟ شنو نخلي لك؟ ما فهمتش. عليك حنان. والله ça va ميمة، وانتيا؟ الحمد لله حنان، اللي درت لك قبيلة virement، شتيها؟ والله ما دخلت لي، كنت عند الطبيب، جيت والله ما قعدت. ميرسي. ربي يجعلك الشفاء ان شاء آمين. الله. اخي ما عليك شويه. والله ça va، قالت لي باللي الصحة ديال روحك و ça y est، قالت لي بعدي stress، بعدي على la ما pression. تقلقيش، اي ما القلقه، انا كي تصرى لي هكا ما القلقه دير لي عيني. هادي. كي نقلق تحمر لي عيني هكا. هي كيما انا نرد لقلبي بزاف. ماشي مليحة ليك. ايه، واش راح ندير؟ ايه. ربي يجعل لك الشفاء ان شاء الله، وربي يقويك. امين امين. ربي يخليك لوليداتك ان شاء الله. امين. انا خلي لي هذوك اللي كنتي تنعتي فيهم تاع les cernes والاخر. وحده وحده. اي وحده وحده، انا نضرب غير بالزوج تاع تسمى الوجه اللي يتشبح الوجه وتاع les cernes. تاع les cernes، OK. هي هو الاخر. La commande تاعي كي مازالت عندك؟ مازالت عندي، واه. تسمى درت لك livraison قبيله، بخار غير تاع هادو برك الزوج. Attends، ندي غير شوفي، ندي غير ال numéro تاعك vite fait ومن بعد نحطها لك في la commande الاخرى. وش حال حنان؟ هذا 18، الاخر هذا je pense يكون 20، يكون 18، كيفاه والله ما عقلت. ابره النظارات على الوجه. بعد قولي، ابعتي لي في ال message ولا. دوك نقول لك، دوك نقول في ال live، دوك يجي يقول لي نقول شحال. هاني خليت لك هذا مع تاع الوجه. تعيش، ربي يحفظك حنان. ربي يخليك خالتي، merci beaucoup، الله يخلف عليك. بغير مزية حنان، ربي يقويك ان شاء الله. امين امين، الله يحفظك، امين. صح، تعيش. شوفوا les filles، معليش ما تزحفوش مني خواتاتي، اللي بغات دير la commande تاعها تعيط لي. حوريه، attends، نبدا حوريه. حورية، بغيتي زوج ولا واحد؟ Parce que الواتساب تبلوكا، les appels ماشي يطلعوا لي. حورية، بغيتي واحد ولا زوج؟ دوك نقلع لك. حوريه، واحد تاع واحد les cernes، ça y est صوفيا، واحد les cernes، واحد ابره النظاره، واحد تاع les cernes، واحد ابره النظارة والبغي ميستر petite robe noire، الاخرين ما نعرفش واش اسمه. كاين هذا ما نقول سميته، تعرفوه كاع، وكاين نارسيسون البنات. هذا حوريه، كتبي لي message اختي، واش نقع لك واحد ولا زوج؟ ما نقدرش نعطيكم زوج زوج parce que كاين les clients باغي تاني كوموندو. البنات، شوفوا les filles، ما نقدرش نعطيكم زوج زوج زوج. حنا عايشك، خلي لي 4 orange. ما نقدرش 4 orange parce que les clients باغي يزيدو يدو. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام اختي. واحد نعطيكم، ها la peau تاعي بلا فيلتر البنات، شوفوا. صبري دقيقة اختي. ما نطولش عليك، على بالي راكي live. صبري حبيبه، شوفوا. شوفي، انا هذيك زيزو تاع مارساي اللي قلت لك عليه في الجزائر. شوفوا، واه. شريتي عليا؟ واه. شوفي، قولي لي شحال قعدوا لي باش نكمل لك ال virement، parce que انا نهار الاثنين نطلع لمارساي ان شاء الله، نهار الاثنين نطلع في الجزائر، نهار الاثنين. والله ما على بالي شحال بقى لك، mais تكون نشوف لك. شوفي لي وخلي لي ولا كاين وحده تاع les rides، وحده يسجيك لا كاين. شوفي، ابره نظاره كاين، mais تاع les rides هي اللي عندي قليله. ابره نظاره كاين، mais دوك ما على باليش، راهم يقول لك ندي بالزوج، ندو بثلاثه، ما نقدرش نعطيهم حبه حبه حبه. لا لا، ندي وحده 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 وحده، قلت لك وحده وحده. على بالك ملي بديتي ال live وانا نكتب لكم يفاصيوني، مش عارفه علاش. Non، تيك توك راه يفاسي، تيك توك راه يفاسي. صح، تخلي لي وحده وحده. نخلي لك وحده وحده، ما كاش مشكل. يعطيك صحيحتك، وكتبي لي شحال قعدوا la somme باش نديري لك هكذا، باش نقول لك نهار اللي كاين. على واش راكي داير؟ واش زدتي ديتي من عندي في الاخر؟ انا ديت les bottes، ديت ولا غير ديت شحال من حاجة ديت. بصح خلصتيني التالي انا. ايه، بصح دوق شوفي واش شحال قعدوا لي، ما على باليش انا. شوفي، ولا انا كنت نبيري لكم، على باليش واش كاين ولا مش كاين. انت شوفي كي تقعدي، شوفي شحال قعدوا لي وكتبي لي وقولي لي ولا نشوف. صاي، ما كاش مشكل. نزيد لك ولا ما نزيد. ما كاش. تعيش، يعطيك صحيحتك، بارك الله فيك. صح، ميرسي. هيا بسلامه. شوفي، انا كي ندخل الاثنين ثلاثة ان شاء الله نقول لك تحبي بعتي لي ال colis، بعتيه لي. صاي، ما كاش مشكل، ها قدامي، راه في بورصه، في ساكا. يعطيك صحتك، ربي يجازيك ان شاء الله وربي يقدرك ان شاء الله ويشفى عليك. صح، ربي يخليك. بسلامه بسلامه العزيزه، بسلامه، صحه، بسلامه، صحة. الو، شوفوا، اللي دارت خلصني الشيرات، اللي دات شي حاجة خلصني باش هكا نعبر ديتيها سير. الو، السلام عليكم، شوفوا كراني. السلام عليكم اختي، تعيشي تخلي لي وحده هذوك تاع les rides تاع الجبهه، وحده وحده. صح، تاع الجبهة كاين، mais تاع les rides قاعد نشوف لهم، بعتي لي في الواتساب شحال دايرين، parce que داو بالزوج، ما نقدرش نخلي بالزوج، نخلي بالوحدة معليش. وحده تاع الجبهة تقدري تخلي؟ تاع الجبهة نخلي لك واه. والاخرى ما تقدريش، c'est ça؟ Non، ماشي ما نقدرش، درك راهم يقول لك خلينا، mais ما على باليش واش داو واش ما داوش، c'est pour ça دوك خلطوني. شوفي، عاودي عيطي لي واحد دقيقه، عاودي عيطي لي. OK، صح. شوفوا الشيرات، اللي دات شي حاجة تخلصني باش نعرف بلي صح ديتوهم، parce que ماشي كيما الحزامات كومونديتهم خاطر مقيوسين هنايا. اللي دات شي حاجة تبعت لي capture paiement تاعها الشيرات مثالي، اللي نعرف بلي غتخلص. ça y est، هذه اخر حاجة اللي غادي نقولها للبنات، parce que خلي لي زوج، خلي لي ثلاثه، ومن بعد ما تبانوليش ما نقدرش نحكم les commandes كيما هكا. les filles، زهره اش قالت لي؟ خلي لي زوج parfum ميس. OK زهره، deux parfums ميس و petite robe noire. Ça y est les filles، اللي بغات تعيط لي على صح تعيط لي على نيشان البنات، اللي بغات تعيط لي على حاجة spéciale تعيط لي البنات. راه كاين البنات ابره النضارة هيا لا، شوفوا كي دايرة الشيرات، chic magnifique، même كي تحطيها في la coiffeuse تاعك البنات تهبل. هيا لا البنات، même كي تحطيها في la coiffeuse تاعك البنات تهبل، شابه بزاف. خواتاتي اللي عندهم les rides، اللي عندهم la peau تاعهم هنا هذه طيحت لهم، و sinon اللي عندها البنات هنا، شفتوا انا كيفاش درت؟ شوفوا كي درت، كي حطيت هذه هنا، تحسوا هذه البنات مجبوده، شوفوا تحسوها مزيره على هذه، تحسوا هذه مجبوده البنات، puisque هذه فيها كي الجل. اللي عندها les cernes، اللي عندها les pochettes البنات، طلعهم الشيرات، ça y est طلعهم. Les brumes اللي عندي دوك نوريكم. دليله كاع les brumes ربعه وصوفيا حبيبتي، صوفيا حبيبتي. سلام حنان. سلام حبيبتي، سلام. قولي لي، نقصي من عندك التليفون، نقصي من عندك التليفون. راني نقصت من عندي التليفون. قولي لي. ça va دوكا؟ ça va الحمد لله. حنان، نقول على الزيت ال orange هذيك، زيدي خلي لي عندي شهر ولا نوصي فيك على لي تاع الوجه. تاع شوفي هذه ال orange juste تاع les cernes. شوفي انا درك الفلتر روح لي، شوفي هنا كي درتها غير تاع les rides، اللي عندهم انتفاخات واللي عندهم les cernes واللي عندهم pochettes هذوك خارجين واللي عندهم la peau تاعهم طايحة كيما هكا، هذه زيرها لك يردها لك في بلاصته. بصح تاع اللي وجهها فيه les rides بزاف، ابره النضارة هذه هي. ابره النضارة نديها، بصح هذيك ال orange هذيك تاع اللي من تحت العينين، انا عينيا راحوا فيها مرة tellement المرض البكرة هذيك تعرفي راهم هكذا، ما نعرف كيفاه دايرين. هذه نخلي لك، نقدر نخلي لك زوج ونخلي لك ابره نضاره. ها خلي لي زوج، الله يعطيك ما تمني. هي زوج نقدر نخلي لك، ما كاش مشكل، mais ابره نضاره. قولي لي ابره النضارة دوك بشحال باش ندز لك ال virement direct باش هكا نقعد متهنيه. الصبر تكون نقولها ضربك شحال ونقول لك في ال live. mais هذه اللي عاقلة عليها هذه زويس، mais هذه ابره النضارة هذه شوفي كي تجي دايرة هكا. خلاص. شوفي. المهم انا نديهم في ثلاثة وصايك. هذه غير دوريها وتحلي وتحطي وين عندك، ديري غير قطرة ما تكثريش parce que هذه فيها 6 ملم، ديري غير وين عندك les rides وتمشيها وين عندك، وديري ماساج وين عندك البلاصة. d'accord. صح. تنحي واسمها الاخر ال orange، تنحي les taches من وجهها؟ les taches هذه تنحي les cernes واللي عندهم les pochettes، اللي عندهم les rides واللي عندهم la peau تاعهم طايحة، شغل هذه تاعهم هاوده هكا تزيرها لك. كيما انا عندي كانوا عندي هنا les pochettes هادو، شوفي كي درت وحده هذه ما درت لهاش، هذه ما درتش، mais انا الحمد لله la peau تاعي، شوفي بدات نستعملها les sérums و les masques، شوفي la peau تاعي عندي يعني تقريبا 40 عام، العام الجاي 40 عام، وين في ندير 40 عام، mais شوفي ما عندي حتى ride. Bon فيا les défauts تاع normal حبه، فيا les défauts، mais الحمد لله ما فيا داك les défauts، داك الحب اللي في وجهي زعما اللي فهمتي ما يبانش، وجهي صافي الحمد لله يا ربي. يعني انا علاش ندير défaut؟ على خاطر حواجبي ولا ندير على خاطر ال gloss، mais دروك جاك تشوفي كاع العيوب راهم في وجهي، هيا تجي عينيها شوفي كي راني دوك. لا لا ما شاء الله عليك. ربي يخليك. C'est pour ça نبغي نقلع لكم الفيتر باش تشوفوا باللي وجهي même نبغي نخرج بلا فيتر غير fond de teint ندير، ما عنديش les taches، ما عنديش les cernes، ما عنديش les rides، parce que نستعمل هاد les produits بزاف في وجهي. دوك قررت باش خاطر خاطره في السيمانة ندخلكم شي les produits هكا باش تعتنوا ب la peau تاعكم شوية وبال corps اللي يبغي، ماشي غير القش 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 شوية نبدل، فهمتوا الشيرات؟ Donc. غادي نخلي لك زوج تاع ال orange ونخلي لك وحده ابره نظاره. الله يحفظك يا حنان، ربي يستر. ميرسي، بارك الله فيك، ربي يحفظك. Donc ها هما درت لك زوج، درك ندير لك ابره النظاره، دوك نجيب les cartons la voiture. الله يحفظك. الا بغيتي les brumes راه كاين نارسيسون، كاين هذه ديور صحة، وكاين petite robe noire، وكاين ديري لي وحده المليحه فيهم على ذوقك نتيا. Attends. Attends, attends, attends. Petite robe noire. Les brumes بشحال حنان؟ 12. بشحال؟ 12 اورو. وكاين ميس. شوفي ديري لي وحده على ذوقك نتيا، خلي لك le choix. هما كاع شابين، كاع هما كاع ريحتهم. ندير لك petite robe noire، petite robe noire. هيا خلاص، ان شاء الله حنان، الله يحفظك ربي يعاونك. لا بلا جميل. Les filles شكون اللي بغات؟ حوريه، moi aussi، دليله، quatre كاع وحده وحده وحده. خالتي دليله، شكون عيط له؟ Allô، c'est bon خالتي دليله، كونك هانيه. الو، وقولي. ها. خليتي لي تاع les rides. خليت لك تاع les rides، خليت لك وحده. خليتي لي تاع الجبهه. نخلي لك وحده تاع الجبهه، خلي لك وحده وحده. وحده وحده و petite robe. ندير. وخلي لي ثاني produit تاع les petites robes. صح، راكي في البلاد مازال ما جيتيش؟ راكي في البلاد؟ لا، جيت. آه، جيت. جيت. لا، غير سقسيت. لا، جيت. ندير لك وحده petite. تنسايش حجامه وكاع. لا، دوك اسي دوك وحدهم à part، نحكوا على ال produit. ها ما تنساينيش. لا، robe noire. هاي صح، واه. Ça y est، c'est bon. واه، وكان شي هذاك ال rose الشباب تاعي. شا ولا ال rose؟ اه، كيما petite robe. واه، كاين ميس تاني شابه. كاين rose وكاين. كاين ميس تاني شابه. هيا ديريها ديريها. صح، c'est bon. الله يحسنك. صح، ما كاش مشكل. صح، هاي. صح. حوريه، الو. الو. Oui، البنات هاد وا سلام. Oui حنان، سلام، ça va؟ سلام، ça va اختي، لاباس الحمد لله. الحمد لله. حنبوك خلي لي وحده تاع les rides، وحده تاع ابره نظاره، وحده ميس brume. وحده غي، attends ندير غير ال numéro تاعك، راك مداير commander عندي. ماشي انا، بنتي اللي تكوموندي عليك. لا، زعما عندك les contacts تاوعي. Non non non، عاودي رسلي لي. فاش بغيتي، PayPal، RIB ولا Wero؟ كيما تبغي، ديري لي PayPal، ديري لي PayPal. لا لا لا، عندك Wero؟ Wero لا. Parce que PayPal يدخلوا عندها يديهم لي، PayPal يدخلوا عندها، سكتي سكتي، فضحتيني، شتي خيطتك، يدخلوا عندها PayPal يديهم لي، يقول لي كاتني غير les amendes، داو لي les amendes. ايوا صح. صح، ابره النظاره وزيدي. وهذيك تاع les rides. وا. وهذيك brume تاع ميس. هذا ميس، ça y est، ça y est. دوك نعطيك، بعتي لي غير coucou، بعتي لي غير coucou، نبعث لك ال PayPal ولا الغير. رسلت لك، تعرفي شنو رسلت لك؟ وها الله غالب، راهم trop demandés. شنو نبعث لك، PayPal ولا ال RIB؟ كيما تبغي، كيما تبغي. ديري لي ال RIB، ديري ال RIB، parce que يديهم لي.